السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم هندرين من قناة هنتر 53. اليوم أقدم لكم فيديو عن شرح كيفية إدخال كارت الأونلاين أو الكارت ال live اللي هو اسمه gold، أو أي كارت تستعمله أو أي كارت بي redeem code إن شاء الله. طريقة سهلة جدا، هو اكو اكثر من طريقة، بس انا راح استعمل هذه الطريقة، انه راح تدوس ال RB، تروح من home، community، 1Good store، وتنزل على ال use a code، دوس عليه. اي عيدها مرة اللخ، بين اكو خلل بالاكس بوكس. طريقة بسيطة، هو راح ينفتح، ما اكو اي خلل. حيطلع لك خيار يقول لك enter code، نصبر عليه شوية، ما نستعجل ان شاء الله. طريقة سهلة جدا. راح يعطيك هذا الخيار باع، يقول لك اكتب الكود مالتك وتدوس اي، راح تطلع لك الاحرف، وان شاء الله ارجع لكم بعد ما ادخل الاحرف ان شاء الله. مرحبا شباب، بعد ما رجعت لكم ادخل اخر رقم او اخر حرف من الكود، دوسه، راح يجي ويأكد، شوف الكود مالتك صحيح او مو صحيح او بيه خلل او كاتبه غلط. هنا هذا هو، كتب لي الكود مالتك تمام. يقول لك هاي مال 3 اشهر حسب الكود، redeem your code or gift card. هنا موجود cancel، تقدر تلغيه، بس انت راح تسوي له redeem، وراح يقول لك نصبر عليه شوية. راح يقول لك انت عندك كود now، هنا كتب لك thank you. الان هسه انا عندي كارت مال 3 اشهر ان شاء الله. طريقة سهلة ان شاء الله. وهذا كارت مال 3 اشهر او كارت ال gold بخاصية يعطيك بالشهر لعبتين كل 15 يوم بلاش، تنزلها على ال account مالتك. بعد ما شفت الفيديو اتمنى انكم استفدتوا، ولا تنسوني من ال like وال subscribe، وشكرا.